السلام عليكم. في الدرس الفايت شفنا لا فورم كانونيك أو ما يسمى باللغة العربية بالشكل القانوني. الشكل القانوني ديال ثلاثيات الحدود أو بيان لا فورم كانونيك دان ترينوم دو سيكون دوغري. الدور ديال هاد لا فورم كانونيك هذا قلنا هو كيخلينا كيفاش نعملو واحد ليكسبرسيون باش نبسطو باش نشوفو شي طريقة اللي غنحلو بها واحد المعادلة من الدرجة الثانية. المعادلات اللي ما عندهمش الحل يؤولوا الى معادلات من الدرجه الاولى بمجهول واحد. دونك قلنا في لا سيونس بريسيدون شفنا لا فورم كانونيك، قلنا لا فورم كانونيك دان ترينوم ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. لقينا هو ا اكس بلس بي سور 2 ا تو او كاري موان بي او كاري موان 4 ا سي سور 4 ا. قلنا هاد لو نومبر هذا بي او كاري موان 4 ا سي سميناه دلتا. شكون هو الدلتا؟ قلنا هو ديسكريمينون، كيتسمى دلتا، كيتسمى ديسكريمينون. دونك باش نبسطو الكتابه خدينا هاد النومبر هذا هو لو ديسكريمينون دو ترينوم. دونك باش نحلو هاد المعادله هادي ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي ايتيكال بلس سي ايتيكال 0، يعني باش نحلو هاد المعادله كتساوي 0 يكفي نحلو ان هاد المعادله كتساوي اش؟ 0. Donc on va remplacer ax au carré plus bx plus c par a, la forme canonique de trinôme onzième. Donc on va transférer le deuxième membre, le deuxième terme au deuxième membre, ça nous donne donc un et moi et je vais plus. Donc delta sur 4a. غنتخلصوا من هاد a، donc غنقسموا على a. هنا إلا قسمنا على a مع a هي a au carré. مزيان، وصلنا دابا لهاد الصيغة. هنايا غنشوفو هاد ليكسبرسيون هذا، عندنا هاد ليكسبرسيون x بلس b سور 2 a تو او كاري. كي داير تو او كاري يعني بوزيتيف، ماشي ستريكتومون بوزيتيف، يقدر يكون نول او بيان ستريكتومون بوزيتيف. دابا من بعد غنشوفو هاد الدلتا هذا، عندنا ان نومبر بوزيتيف خص يساوي ان نومبر بوزيتيف او بيان ان نومبر نول خص يساوي ان نومبر نول. ان نومبر نيجاتيف واش يقدر يساوي ان نومبر نول؟ نو. ان نومبر ستريكتومون نيجاتيف ما يقدرش يساوي ان نومبر بوزيتيف او بيان ان نومبر نول. مزيان، دونك غناخدو لو كا ديال هاد الدلتا هذا ستريكتومون اش؟ بوزيتيف. دونك ستريكتومون بوزيتيف يعني هاد الدلتا نقدروا ندخلو عليه الراسين كاري. دونك غيعطينا، دخلنا الراسين كاري باش تكون هادي كتساوي هادي، دخلنا الراسين كاري دونك او كاري. دونك كيعطينا غنجيبو هاد الدوزيام مومبر لهنايا، هاد المومبر غنجيبوه لهنايا غيولي مواه. دونك هذا او كاري 4 سيتي روماركابل. دونك غناخدو هذا كامل هو النومبر a au carré moins b au carré، donc يعطينا a moins a moins b، donc x plus b sur 2a plus racine carrée de delta sur 2a fois x plus b sur 2a moins racine carrée de delta sur 2a égale à 0. donc هنا عندهم le même dénominateur، donc نقدروا نجمعوا هاد الأعداد. دونك هنايا عملنا بإشارة سالبة حيت كانت بلس، عملنا بإشارة سالبة. دونك موان مع موان هي بلس، موان مع موان هي بلس. لا ميم شوز هنايا عملنا بموان، دونك هنايا تبقى عندي بلس في الراسين كاري دلتا. هنايا كانت بلس، دونك هنايا موان مع موان هي بلس. مزيان، دونك عندنا البرودوي ديال دو تيرم كيساوي زيرو، يعني هاد لو تيرم كيساوي زيرو او بيان هاد لو تيرم كيساوي زيرو. هاد لو تيرم كيساوي زيرو هنايا كان ناقص، الا جبنا لهنا غيولي زائد. دونك اكس غادي يساوي هاد موان بي موان راسين كاري دلتا سور دو ا او بيان اكس ايتيغال موان بي بلس راسين كاري دلتا سور دو ا. دو الحلول ديال المعادله الا كان دلتا ستريكتومون بوزيتيف هو اش؟ هو موان بي موان راسين كاري دلتا سور دو ا. دوزيام سوليسيون او بيان اكس 2 موان بي بلس راسين كاري دلتا سور دو ا. هذه في الحاله الا كان دلتا ستريكتومون بوزيتيف قطعا موجب. دونك عندي الحق ندخلو الراسين كاري. يعني هنايا لاكلي ديال المفتاح باش نحلو واحد المعادله من الدرجه الثانيه بمجهول واحد، لاكلي هنايا هو هاد اش؟ هو الديسكريمينو. كنشوفوا الاشاره ديال هاد الديسكريمينو. دونك باش نحلو واحد
لا ما نبقاو ندير هاد لي كالكول كاملين هادشي. دونك اللي غتعرفوه هو شكون هو الدلتا. قلنا دلتا كيتسمى ديسكريمينون. اشنو كيساوي؟ كيساوي الكوفيسيون ديال لومونوم بي اكس، دونك بي او كاري موان 4 فوا لو كوفيسيون ديال لومونوم ا اكس او كاري، دونك ا فوا لو تخوازيام تيرم سي. دونك دلتا شكون هو بي او كاري موان 4 ا سي. وإلا كان دلتا نول، دلتا نول يعني 0 على 4 ا او كاري هي 0، دونك اكس هذا كيساوي 0، يعني هادشي اللي داخل الاقواس مالو كيساوي 0، يعني اكس غيساوي موان بي سيغ اش دو ا. وإلا كان دلتا ستريكتومون نيجاتيف، ستريكتومون نيجاتيف يعني سالب قطعا. واش عدد سالب قطعا يقدر يساوي عدد موجب؟ ما يمكنش. يعني شكون هو العدد اللي كيحقق لنا هادشي؟ ما كاين حتى شي عدد حقيقي كيحقق لنا هاد المعادله، ما كاينش حتى شي عدد. دونك ليكواسيون كنقولوا ليكواسيون نادمي اوكان سوليسيون دون لونسومبل ار. دو فاسون جينيرال نقدروا نديروا واحد الخطاطه اللي كتلخص لنا هادشي كامل. فوالا لو شيما ديال كيفاش نحلوا المعادله من الدرجه الثانيه بمجهول واحد. دونك الى عندي pour résoudre l'équation de la forme ax au carré plus bx plus c avec tel ou bien tel que a différent 0. دونك باش تكون المعادله من الدرجه الثانيه خص هاد a يكون كيخالف الزيرو. حيت الا كان a كيساوي 0 هاد لومونوم غادي يساوي 0، دونك غيبقى عندي bx plus c égale 0. دونك غادي تكون المعادله من الدرجه الاولى. قلنا دو فاسون جينيرال باش نحلوا واحد المعادله اللي كتكتب بهاد الصيغه، اول حاجه كنحسبوا لو نومبر دلتا اللي كيتسمى ديسكريمينون. دلتا شكون هو دلتا؟ هو بي او كاري موان 4 ا سي. ملي كنحسبوا هاد دلتا اول حاجه كنشوفوا الاشاره ديالو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا نول. نفترضوا بان دلتا ستريكتومون بوزيتيف. الا كان ستريكتومون بوزيتيف هاد لوكا بحال هاد لوكا هادي ستريكتومون بوزيتيف، ليكواسيون شنو كنقولوا؟ ادمي دو سوليسيون. La première solution ou bien x1 moins b moins racine carrée de delta sur 2a, et deuxième solution wesh moins b plus racine carrée de delta sur 2a. حفظوا نتوما غير واحد يا هذا واحد فيه ناقص، واحد فيه moins racine carrée de delta، الاخر فيه plus racine carrée de delta. la même chose بالنسبه الى كان دلتا نول. الا كان دلتا نول دونك هنايا 0 وهنايا 0، دونك هي غتبقى هو موان بي سور 2a، ou bien غنرجعوا لهنايا هذا نول كيساوي 0، دونك x بلس b sur 2a ايكال 0، دونك x غيساوي موان b sur 2a. دونك الا كان دلتا نول كيساوي 0، الحل ديال هذه المعادله هذه هي شكون؟ هو موان b sur 2a. شكون هو b؟ هو الكوفيسيون ديال دوزيام تيرم، a هو الكوفيسيون ديال بروميير مونوم. دابا الا كان دلتا ستريكتومون نيجاتيف، واش كاين عدد موجب ولا منعدم غيساوي عدد سالب قطعا؟ ما يمكنش. دونك شنو كنقولوا هنايا؟ ليكواسيون نادمي اوكان سوليسيون دون ار. دونك او بيان اس ايكالا لونسومبل فيد. تري بيان. دوزو ليكزومبل باش نوضحوا هاد الامور هادي. ليكزومبل 1 résoudre dans R l'équation x au carré plus 3x moins 4 est égal à 0. دونك هنايا اول حاجه قلنا باش نحلوا معادله من الدرجه الثانيه pour résoudre l'équation de second degré on calcule le nombre ou bien on calcule le nombre réel discriminant delta. دونك كنشوفوا اول حاجه قبل ما نكالكولي شكون هو، قلنا كنشوفوا شنو هما لي كوفيسيون. هنايا عندنا شحال الكوفيسيون ديال لو مونوم x au carré هو 1، الكوفيسيون ديال 3x هو 3، الكوفيسيون ديال موان 4 هو موان 4، ou bien troisième terme هو موان 4. دونك دلتا كنعرفوا لا فورم ديال دلتا تبقاو حافظينها بحال ما هكا بي او كاري موان 4 ا سي. غنعوضوا بي بشحال؟ ب 3، ا بشحال؟ ب 1 ايسي باغ 4، دونك يعطينا دلتا شحال كيساوي؟ هو 25. عندنا دلتا ستريكتومون بوزيتيف يعني ليكواسيون ادمي دو سوليسيون. دو سوليسيون اللي كيتكتبوا قلنا موان بي بلس راسين كاري دلتا سور دو ا، x2 est égal moins b moins racine carrée delta sur 2a. Donc on va remplacer 3. Donc moins b تعطينا هي moins 3. La même chose هنايا moins 3 racine carrée delta par racine carrée de 25. Donc racine carrée de 25 هي 5.
Donc, moins 3 plus 5, ça fait 2. Sur 2, ça fait 1. Et là, la même chose. Racine carrée de 25, ça fait moins 5. Moins 3, ça fait moins 8. Sur 2, ça fait moins 4. Donc, solution de l'équation, moins 4 et 1. دو هما الحلول ديال هاد المعادلة. دونك لا كلي باش نحلو واحد المعادلة من الدرجة الثانية هو ديلتا لو ديسكريمينو. كنحسبو الديسكريمينو كنشوفو لو سين ديال لو ديسكريمينو. إلا كان بوزيتيف ليكواسيون ادمي دي سوليسيون. دونك إلا كان ديلتا ستريكتومون بوزيتيف ليكواسيون ادمي دي سوليسيون. Deuxième exemple, l'équation 2, x au carré moins 2 racine carrée de 3x moins 1. Donc, هنايا a شحال كيساوي الكوفيسيون ديال لو مونو دو بروميير مونو كيساوي 1. كوفيسيون ديال دوزيام مونوم هو moins 2 racine carrée de 3. Et troisième coefficient, ça fait, ou bien c, ça fait moins 1. هذا هو c, هذا هو b كامل. Donc a كيساوي 1. Donc غنحسبو discriminant delta b au carré moins 4ac. On va remplacer b par moins 2 racine carrée de 3 et c par moins 1 et a par 1. Donc عطاتينا هنايا شحال 4 fois 3 ça fait 12. 12 fois plus moins مع moins plus 4 ça fait 16. 16 est strictement positif, donc l'équation admet deux solutions. La première solution, deuxième solution, قلنا هو moins b moins racine carrée de delta sur 2a. Donc شكون هو b هنايا هو moins 2 racine carrée de 3. غنعوضوهم هنايا plus racine carrée ديال 16 شحال كيعطينا هو 4. racine carrée ديال 16 شحال 4. هادشي اللي بقى دي كالكول. دونك غنختزلو بجوج مع جوج مع هاد الجوج. دونك غتعطينا راسين كار دو 3 بلس 2. يعني غنختزلو بجوج مع جوج جوج مع جوج غتعطينا راسين كار دو 3 بلس 2. مزيان. شوف التخوازيام ايكواسيون. عندنا التخوازيام ايكواسيون 3x au carré moins x plus 1. دونك هنا الديسكريمينو شحال غيعطينا. نحسبو الديسكريمينو 1 au carré moins 1. Donc قلنا b هو moins 1 moins 1 au carré هي 1 moins 4ac. donc moins 4 fois 3 fois 1 donc ça fait 12. 12 مع le signe négatif et donc 12 moins 1 ça fait moins 11. moins 11 est strictement négatif. donc l'équation شنو كنقولو l'équation n'admet aucune solution dans R ou bien l'équation l'ensemble des solutions et l'ensemble vide. Alors l'équation n'admet aucune solution dans R ou bien de l'ensemble R. ولا كنكتبو l'ensemble des solutions est égal à l'ensemble vide. هاد الدرس راه غيبقى تابعكم هذا ديال لي زيكواسيون في السيزيام وفي الباك وبزاف بقاو خدامين عليه في الدوال وفي بزاف ديال الحوايج. دونك بقاو عاقلين على كيفاش نحل الطريقه باش نحلوا المعادله من الدرجه الثانيه بمجهول واحد. اللي قلنا اول طريقه كنبداو باش بالديسكريمينو. ملي كنحسب هاد الديسكريمينو اول حاجه كنشوف لي سين ديالو واش بوزيتيف ولا نول ولا نيجاتيف. كان ستريكتومون بوزيتيف يعني ليكواسيون ادمي دو سوليسيون. كان نول اون سول سوليسيون. كان négatif n'admet aucune solution ou bien l'ensemble des solutions et l'ensemble vide. Merci de votre attention et à la prochaine vidéo Inch'Allah. La prochaine vidéo غادي يكون على factorisation d'un prénom. Factorisation ولا نقدروا نديزو ديريكت système d'équation de premier degré à deux inconnus